السلام عليكم ومرحبا بكم معنا في هذه لا فورماسيون اللي حنا غادي نخصوها باش ندرسوا الفيسكاليتي دو لونتربريز ماروكين. دونك لو سومير اللي غادي نخدموا عليه هو غادي نبداو بدغوا فيسكال ماروكان. علاش؟ باش نحاولوا ندرسوا المفاهيم الاساسيه ديال الفيسكاليتي، لي ديفينيسيون اللي كاينين، نقادوا واحد لو جارغون ديال لي مو كلي، نتعرفوا على الكلاسيفيكاسيون و لي تكنيك فيسكال، لان هاد لي تكنيك فيسكال التكنيك فيسكال هي اللي غادي نعتمدوا عليها وغادي نخدموا بها باش نخدموا على لا تي في لي زامبو ليس و ليير. دونك بالنسبه لهاد لي 3 شابيتر، يعني تي في و ليس و ليير، غادي نحاولوا نديروا كل درس بوحدو، وكل درس غنحاولوا نصاوبوا له un groupe d'exercices d'application. Au moins يكونوا 5 exercices pour chaque chapitre باش نفهموا اكثر واكثر. مي ce qu'il faut apprendre maintenant هو نفهموا نقادوا واحد لو جارغون ديال لي مو كلي بالنسبه للدغوا فيسكال وبالنسبه للفيسكاليتي اون جينيرال، لانه هو اللي غادي يسهل عليا باش تفهم هاد ثلاثه لي شابيتر اللي غادي يجيو من بعد. دونك غادي نبداو بدغوا فيسكال ماروكان. دونك في هاد لا سيونس غنحاولوا نتعرفوا على هاد لي 4 زيليمون. عندنا نوسيون ديال الدغوا فيسكال، نوسيون دو لامبو، كلاسيفيكاسيون دي زامبو اي تكنيك فيسكال. دونك في لافان ديال هاد لو شابيتر الا ما قدرتيش تستوعب هادو، وبالتالي راه مازال ما يمكنش تسويفي، ما يمكنش تتبع هاد لي شابيتر جايين ديال تي في وليس او ليير. بالتالي علاش؟ لان خصك تفهم هاد الشابيتر، لانه هو سميتو شابيتر مهم بزاف. غادي نبداو بدغوا فيسكال. مي قبل نشوفوا الفيسكاليتي. الفيسكاليتي قلنا est une discipline qui régit les relations financières entre l'État et les contribuables à travers un certain nombre de prélèvements fiscaux. Mais une discipline, c'est-à-dire un ensemble de lois, de règles qui régit, j'aime le verbe régir, c'est-à-dire gouverner, commander, يعني تسير تحكم les relations financières، العلاقات المالية ما بين الدولة، les contribuables. donc هنا في القانون ديال الضرائب تنقولوا contribuable c'est-à-dire celui qui doit payer l'impôt. Le contribuable, le redevable, donc ou les personnes imposables à travers un certain nombre de prélèvements. Et dans la fiscalité كتنظم العلاقات المالية بين الدولة واللي contribuable عن طريق الاقتطاعات الضريبية. وبالتالي sur la base de cette définition ممكن نحددوا maintenant les fonctions principales de la fiscalité. نشوفوا la fonction الأولى هي la fonction financière. donc عن طريق هذه الاقتطاعات، c'est-à-dire la fiscalité permet à l'État d'avoir les ressources afin de financer les dépenses publiques. donc عن طريق الاقتطاعات كتمكن الدولة باش تخلص لي ديبونس اللي عندها، بحال لي ديبونس دو فونكسيونمون جينيرال، بحال لا سونتي، لونسينيومون، توظيف، لي انفستيسمون، كاع لي ديبونس اللي كاين للدولة كتخلصهم عن طريق الضرائب. عندها لا فونكسيون ايكونوميك. لا فيسكاليتي بيرمي ليتا كتسهل على الدولة d'intervenir dans la vie économique et sociale dans l'objectif de modifier les conditions de la vie économique. الدولة كتدخل عن طريق الفيسكاليتي مثلا باش تنظم واحد المجال اقتصادي معين او مجال اجتماعي، اما عن طريق رفع الرسوم والضرائب او تخفيض باش نسهلوا. وبالتالي عن طريق عن طريق الفيسكاليتي كنقدروا نتحكموا في الحياه الاقتصاديه والحياه الاجتماعيه ديال بلد معين. لا فونكسيون الاخيره اللي عندها هي الفونكسيون سوسيال. بالتالي الفيسكاليتي est un instrument de redistribution des revenus pour réduire les inégalités sociales. un instrument يعني آلية دو ريديستريبيسيون ديال توزيع الارباح باش نحددوا من داك التفاوت الطبقي اللي كيكون فاحش بزاف بين في المجتمعات سيرتو الفقيره. حنا كنحاولوا نقادوا واحد الطبقه متوسطه اللي هي مؤهله قادره على تلبيه الحاجيات ديالها، حاجيه ديال التعليم، الصحه، التكوين، يعني عندها داك لو بوزوان سوسيال واصلين قادرين يغطيو حتى على لي بوزوان، داك البوزوان سوسيال. دونك هذا هو الهدف ديال الفيسكاليتي. عندها اهداف ماليه، فونكسيون فينانسيير، عندها واحد الوظيفه اقتصاديه ووظيفه اجتماعيه. وبالتالي عن طريق سور لا باز دو سيت ديفينيسيون نقدروا دابا نحددوا اشنا هو الدور ديال الدروا فيسكال ماروكان. دونك الدروا فيسكال ريغلومونت، يعني يقنن العلاقات الماليه entre les pouvoirs publics، يعني الدوله، et les contribuables ou bien redevables، personne physique ou la morale، يعني شخصية مادية وشخصية معنوية à travers un certain nombre de prélèvements fiscaux sous forme d'impôts et taxes، يعني عن طريق الضرائب والرسوم. هنا كاين الفرق بين الضرائب والرسوم وغادي نتعرفوا عليها من بعد. مي نشوفوا دابور لي سورس برينسيبال دي دروا فيسكال ماروكان. عندنا لي سورس ليجيسلاتيف، يعني المصادر التشريعية
اللي هما بحال لا كونستيتيسيون، الدستور، لا لوا فيسكال فوتي بار لو بارلمون، يعني القانون الضريبي اللي هو تم التصويت عليه من طرف البرلمان. عندنا لي تريتي لي زاكور انترناسيونال بحال المعاهدات والاتفاقيات الدوليه. هذا هو المصدر التشريعي الاساسي ديال الدغوا سوسيال اللي كيعتمد عليه باش يطور وينظم دغوا فيسكال في منطقه معينه في البلد معين. عندنا ايضا مصدر ثاني هما لي سورس ريغلومونتير، يعني بحال لي دوك المراسيم اللي كتنبثق من الحكومه من السلطه التنفيذيه. عندنا لا دوكترين او ما يصطلح بالمذهب، هو يغروب هنايا مجموعه ديال الكتابات ومجموعه ديال التحاليل ديال الاشخاص اللي هما كينتميو لمجال ديال الضرائب، بحال لي بروفيسور، عندنا لي زاناليست، لي زافوكا، المحاميين، لي جوج، المثقفين، يعني مجموعه ديال الاشخاص اللي هما كينتميو لهذا المجال وكيحاولوا يطوروا هذا المجال عن طريق الكتابات والتحاليل ديالهم. وعندنا هنايا لا جوريسبرودونس، يعني دوك مجموعه ديال الاحكام المنبثقه عن طريق محاكم الاختصاص نتيجه مثلا بعض النزاعات اللي كتكون ما بين الاشخاص الملزمين بالضرائب والمحاكم. دونك كنعتمدوا على هذا اجتهاد المحاكم الاختصاص في تطوير القانون الضريبي بالبلد. حنا هنا في الحاله ديالنا في المغرب. دونك دابا غنحاول نرجعوا للتعريف. قلنا لو droit fiscal réglemente les relations financières entre les pouvoirs، يعني كينظم العلاقات ما بين الدوله ولي كونتريبيابل عن طريق قلنا عن طريق البريليفمون فيسكو سو فورم دامبو ولا التاكس. يعني يجدر الاشاره باش نفرق ما بين لامبو والتاكس. ودابا غادي نشوفوا نوسيون دامبو. دونك لامبو est un prélèvement pécuniaire، يعني هو اقتطاع مالي اقتطاع نقدي وليس عيني. هو اوبليغاتوار يعني اجباري من طرف سيبي بار لو كونتريبيابل، يعني الكونتريبيابل هو اللي كيخلص، يعني اما الشركات ولا الاشخاص سون كونتر بارتي، يعني ما كياخذش شي خدمه موراه. بحال مثلا ملي كنخلص الضريبه على الارباح afin d'assurer la couverture des dépenses publiques. حنا الهدف من لامبو هنايا باش نحاولوا نغطيو على مجموعه ديال toutes les dépenses publiques ou les dépenses de fonctionnement et de réaliser également d'autres objectifs économiques et sociaux. يعني هاد لي زامبو كيساعدونا على نديروا استثمارات اقتصاديه واستثمارات اجتماعيه، اضافه الى ذلك نقدروا نغطيو على سميتو دوك لي ديبونس بوبليك، يعني المصاريف تاع الدوله. دونك عن طريق هاد sur la base de cette définition ممكن دابا نشوفوا لي كاركتيرستيك ديال لامبو. L'impôt c'est un prélèvement obligatoire et défini. يعني l'impôt ملي تنقول لك هنا prélèvement obligatoire يعني تنقولوا un transfert de fonds ou d'argent de le contribuable vers l'État. هنايا هاد لو prélèvement c'est un transfert obligatoire définitif et irréversible، يعني ما ترجعش. Deuxième caractéristique، عندنا l'impôt est un prélèvement pécuniaire، يعني هو اقتطاع نقدي sans contrepartie directe، ما تاخدش عليه حتى حاجه. L'impôt est destiné à couvrir les dépenses publiques par la voie de répartition des charges entre les individus. حنا كنحاولوا نغطيو على لي شارج اللي عندنا عن طريق توزيع هاد لي شارج على الاشخاص اللي متواجدين بواحد البلد معين. L'impôt est un instrument d'intervention économique et sociale. وحنا شفنا كيفاش كتدخل الفيسكاليتي باش تنظم الحياه الاقتصاديه والاجتماعيه ديال بلد معين. دونك دابا نشوفوا لي ديستانكسيون، نشوفوا الفرق ما بين لامبو و لي زوتر بريليفمون. نبداو بلا تاكس والرسوم. هو ايتا بريليفمون اوبليغاتوار بحال لامبو، تا هو اقتطاع اجباري بي بار بي ان ار اون كونتر بارتي دان سيرفيس ديريكت. هو الفرق الوحيد، يعني هنا كتاخذ واحد السيرفيس على داك التاكس فورني او روندي بار لا كوليكتيفيتي، يعني طوندي كو لامبو اي سون كونتر بارتي ديريكت. هنا بحال مثلا لا تاكس اوربان ولا لا تاكس ديديليتي، يعني الضريبه النظافه. عندنا هنا لي رودوفونس او كتسمى الايتاوات. est un prélèvement obligatoire en contrepartie d'un service public rendu. يعني كتستعمل انت واحد السيرفيس وبالتالي شكون اللي كيخلصوا غير داك الشخص اللي كيستعمل داك السيرفيس، بحال لا رودوفونس دو لو، ايتاوات ديال الماء، ديال الالكتريسيتي، ديال السمعي والبصري اوديو فيزوال. هادو اللي كيتسموا لي رودوفونس. فوالا اوبليغاتوار مي en contrepartie. La parafiscalité est un prélèvement effectué dans un intérêt économique et social au profit des organismes sociaux. بحال لامبو هنا، علاش؟ حيت c'est un prélèvement obligatoire sans contrepartie.
كتاخدش حتى شي خدمه مي لا سول ديفيرونس سي كيلي effectué dans un intérêt économique au profit des organismes sociaux كيتخلص لهاد المنظمات الاجتماعيه بحال سي ان اس اس بحال سي ام ار. دونك هادو هما دابا الفرق ما بين لامبو و لو et les autres prélèvements بحال la taxe, les redevances et la para-fiscalité. نمشيو دابا للكلاسيفيكاسيون دامبو يعني كيفاش غادي نكلاسيو لامبو. يعني عندنا بزاف ديال لي كلاسيفيكاسيون مي غادي ناخذ حنا كلاسيفيكاسيون ايكونوميك و كلاسيفيكاسيون ادمينستراتيف. عندنا كلاسيفيكاسيون ايكونوميك هاد لا سيت ابروش il se base sur la distinction entre المصدر ديال الثروه و لومبلوا دو سيت ريشيس فين استعملنا هاد لا ريشيس. بحال مثلا نقولوا امبو سيغ لو ريفوني مثلا امبو سيغ لو ريفوني عندنا لوريجين كنتحددوا هنا على المصدر ديال الثوره. سيت امبو توش لونسومبل دي سوم بيرسو par une personne pendant une période préalablement définie. بحال ليير وليس ليس هنا على عام مثلا. علاش حنا كنشوفوا المصدر انت ربحتي الفلوس من واحد الاستثمار وبالتالي خصك تخلص على ديك الثروه اللي ربحتي واحد الضريبه للدوله. عندنا هنا دابا حنا نقولوا لامبو سور لا ديبونس. دابا فاش ديك الثروه اللي خديتي فاش استعملتيها سي امبو فراب لوتيليزاسيون دي ريفوني بحال تي في. حيت انا غادي نشري واحد العقار بالتالي غادي نخلص عليه. غنشري واحد الماتيريال ترونسبور غنخلص عليه تي في. اذا هذاك الاستثمار اللي كندير تنخلص عليه والربح اللي كيجي من الاستثمار تنخلص عليه ايضا. وبالتالي هنا كنقولوا لا كلاسيفيكاسيون ايكونوميك تنقول لوريجين de la richesse ou l'emploi de la richesse, impôt sur le revenu ou bien impôt sur la dépense. كاينه كلاسيفيكاسيون اخرى كتسمى كلاسيفيكاسيون ادمينستراتيف وهي غير معتمده رسميا. سيت اون كلاسيفيكاسيون دابري لو ريكوفرمون على طريق كيفاش خلصنا كومون بي لامبو. عندنا امبو ديريكت ولا امبو انديريكت. ملي تنقولوا امبو ديريكت يعني ما كاينش واحد العلاقه ما بينك وبين كاينش واحد انترميديير ما بين لو كونتريبيابل اي لو تريزور بوبليك بحال ليا وليس كتمشي كتخلص ديريكتومون لي زامبو اللي عندك. مي بالنسبه لامبو انديريكت كاين واحد لانترميديير او بلوتو ان كوليكتور اللي كيجمع هاد لي زامبو او بروفي ديال تريزور بوبليك بحال تي في. انا ككليون كناخذ واحد الماتيريال مثلا دو ترونسبور دون مثلا عند شي اونتربريز مي كنخلص واحد لو تي في ديال مثلا 20% ولا 14% مثلا. هاد 14% ما غاديش تاخذها لونتربريز كامله. علاش غادي دير تي في فاكتوري موان تي في سور ريكوبيرابل سور ايموبيليزاسيون موان تي في ريكوبيرابل سور شارج. الا كانت اكبر من صفر غترجع داكشي اللي بقى للتريزور، كانت اصغر من صفر هي اللي كتسال للدوله. اذا هنا لونتربريز كتعتبر بحال ان كوليكتور ديال دامبون. نمشيو دابا للتكنيك فيسكال. وهنايا هاد التكنيك فيسكال هنايا هذا هو هاد التكنيك اللي غادي نعتمدوا عليه باش نصاوبوا لا تي في نصاوبوا ليس ونصاوبوا l'IR. Donc l'application d'un impôt suppose la définition du mécanisme de cet impôt. 4 notions sont à saisir dans l'application de tout impôt. يعني هاد لي نوسيون 4 خص دائما نستعملوهم. اولا نشوفوا لو شون دابليكاسيون. La définition du champ d'application d'un impôt consiste à préciser d'abord dont le perçu imposable, الشخص اللي هو ملزم بأداء الضرائب, les opérations imposables, les règles de territorialité, يعني مجموعة القوانين اللي مطبقة في ذاك المجال معين. هذا هو باش نحددوا لو شون دابليكاسيون. كنمشيو لاسيت دو لامبو. لاسيت دو لامبو هو لا باز ولا ماتيير سور لاكيل روبوز لامبو، يعني لا باز اللي غادي نخلص عليها انا لامبو. تنقولوا asseoir l'impôt consiste alors à déterminer les éléments constituant la matière imposable. ملي كتسمع لاسيت بحال قلتي علاش شحال غادي نخلص لامبو من هذا الربح اللي عندي، شحال غادي نخلص على البينيفيس، هذا الشيفر دافير، هاد لو ريفونو، لي فالور دي بيان روسي اون هيريتاج باغ اكزومبل، داكشي اللي ربحت من شي ارث، شحال غادي نخلص عليه ديال الضرائب. et à fixer les règles d'évaluation correspondantes. Donc اولا عندنا لو شون دابليكاسيون. لو شون دابليكاسيون قلنا كنشوفوا لو بيرسون امبوزابل، لو اوبيراسيون امبوزابل. علاش ملي كنقول اوبيراسيون امبوزابل؟ حيت كل اوبيراسيون عندها واحد لو تاريف اللي خصها تخلص. فملي تنقولوا ملي تنحدوا لوبيراسيون تنشوفوا شحال غادي نخلص عليها. بحال ملي تنقول لا باتمون مثلا، يعني شحال البلاصه اللي هي اكزونوري في ديك لاسيت في داك الربح، شحال ما غاديش، شحال الحاجه اللي ما غاديش نخلص عليها الضرائب، اولا شحال ديال الحوايج اللي غادي نخلص عليهم الضرائب. المرحله اللي كتجي من بعد لاسيت دو لامبو هي ليكيداسيون. دونك ليكيداسيون هي لو كالكول دو لا سوم دو بار لو كونتريبيابل، شحال غادي نخلص دابا
كنحسبوا شحال غادي نخلص على لامبو. لا ليكيداسيون ايفيكتيو سوا بار لو كونتريبيابل لو ميم، يعني هو اللي كيحسبها لراسو بحال لياس ولا التي في كتحسبها الشركه لراسها، سوا بار لادمينستراسيون بحال لو كا ديال ليير. مي هنايا في الليكيداسيون عندنا جوج ديال دو تيب d'imposition peuvent être distingués. عندنا l'imposition proportionnelle. Donc l'impôt croît proportionnellement à la matière imposable. Le taux est constant quelle que soit la base imposable لو كا د لياس. يعني هنا داك لو طو ديال لامبو ما تيطلعش، كيبقى متناسب مع الربح، مع الارباح اللي حققناها. بحال دابا في لياس عندنا 30%، كتبقى دائما 30% كيلكو سوا الربح اللي حققنا. بينما في l'imposition progressive لا، l'impôt croît plus rapide que la matière imposable. هنا le taux augmente au fur et à mesure que ça croît la base d'imposition. يعني بحال لو كاد اليوم ما حد كنطلع لواحد لا فورشيت كنتلاقى واحد لوطو، تنطلع الفورشيت اللي كتجي من بعد كنتلاقى واحد لوطو اخر كبر من داك لوطو اللي كان عندي اصلا في لا فورشيت الاولى. هذا هو دابا الفرق ما بين l'imposition proportionnelle و l'imposition progressive. نمشيو للمرحلة الرابعة هي le recouvrement. Le recouvrement de l'impôt c'est l'ensemble des techniques et des démarches qui ont pour objectif le paiement de l'impôt. Donc من تعريف على باين، يعني الطرق اللي باش غادي نخلص لامبو عندنا ثلاثة ديال الطرق أو ثلاثة ديال يعني 3 manières différentes. عندنا الأولى paiement spontané، يعني كتخلص تلقائيا. le contribuable prépare sa déclaration fiscale كيصاوب. نشوفوا الآن المرحلة الرابعة اللي هي le recouvrement. Donc le recouvrement de l'impôt est l'ensemble des techniques et démarches qui ont pour objectif le paiement de l'impôt. Il se fait de 3 manières différentes. يعني عندنا ثلاثة ديال الطرق باش نخلصوا الضرائب. عندنا البيمون سبونطاني يعني كتخلص تلقائيا. هنا le contribuable prépare sa déclaration fiscale، هو اللي كيحسبها بحال في اللوكا ديال TVA. Donc pour payer donc il est redevable sans recevoir un document administratif. لا ما يتوصل حتى شي طلب من وثيقه من الاداره باش يخلص، بحال لوكا ديال التي في مثلا هنايا ولا لياس. عندنا البيمون par voie de rôle. Le contribuable reçoit un avis d'imposition émanant de l'administration pour payer ses impôts. بحال لوكا ديال ليير. والمرحله الاخيره هي البيمون à la source. Le contribuable donne l'autorisation à son employeur ou bien à sa banque de prélever le montant de l'impôt au moment du paiement. يعني كيعطي l'autorisation الحق مثلا المستخدم عند l'employeur ou bien la banque ديالو باش تقتطع الضرائب في النهار فاش كتكون عنده لامبو، كتقطع اوتوماتيكمون في سميتو على السوق، يعني في الكونت ديالو، في الكونت بانكير تاعو. دونك حتى الان في التكنيك فيسكال هما خص نركزوا عليهم بشكل كبير. يعني فاش كنبغيو نحسبوا سميتو لامبو تنخدموا اولا كنحددوا لو شون دابليكاسيون، كنحددوا لاسيت دو لامبو، تنديروا ليكيداسيون، ومن بعد كنديروا الريكوفرمون يعني سيدي كنخلصوا. دونك هاد التكنيك فيسكال هي اللي غنخدموا على تاكس سور لا فالور اجوتي. ان شاء الله غادي نحاولوا ندرسوها، نشوفوا نحاولوا نزيدوا داك لو جارغون ديال لي موك اللي كنا استعملنا في هذا الدرس، نحاولوا نزيدوا ليه شي شويه من بعد في الدرس ديال تيفيا، وميم طون نحاولوا ندرسوه ونخدموا على لي كالكول. دابا انا في هذا الدرس الثاني اللي غادي ان شاء الله غادي نخدموا غير على لي كالكول، وغادي نديروا من بعد دي زيكزارسيس دابليكاسيون تقريبا 5 اكزارسيس في كل شابيتر. هاد ليكزارسيس غادي يبداو من السهل للصعيب باش نحاولوا نفهموا مزيان، لان في لابليكاسيون ملي تنقولوا حنا جو كومبرون، ملي كتحاول دير واحد الحاجه كتفهمها اكثر. دونك كنتمنى ان شاء الله انني توفقت في الشرح ديال هذا الدرس. ان شاء الله نتلاقاو في موعدنا ان شاء الله في الدرس المقبل باش نحاولوا نخدموا على لا تاكس سور لا فالور اجوتي. دونك السلام عليكم والى اللقاء.